سلام اختي سلام لاي مغرب فين ما كنتي كنتي بلادك ولا كنتي مغرب تحكرتي قليتي ولا مازال غتجرب غادي تطيح وغادي تضعف الا ما تهديتيهمش منهم غادي تخاف غادي تدلي الا كنتي فاشل في العمل ديالك متكاسل على حقك عم تقاتل خاصك تصمد وخاصك تتحدى على هدف لازم تحارب يوم وغدا ما تنعرفش نوض نوض تحررك ليش وقولي باش باش تاز منك هدف قبات عين كل انتصار يعني تبات النفس وما تحل عارجيع صبر وقاوم ما ديرش بحالي دلو مغربي والعز بعز ديال كله لازم يكون ايمان قوي واخا طيح عاود نوض جري لا تيأس لا تعكس زيد الصوت وغني nothing would happen it's okay لا تقول مليك لا تقول عيد كل غن كل غن وصل للي بغيت غنتحدى وغنجيب العز فين ما مشيت because I am Moroccan واش بانيك تحققوا الحلم بلا تحقيق بحال ما في الرمله تهرقوا الهدف باين طرق بزاف مختلفه الخير الحلال الشغل الحرام والناس بينات مختلفه فكر مزيان حل عينيك كثر صحك والايمان حدا راسك من الاخضر ما فيش حد يعاونك ما فيش حد يبني لك كاينش اللي غيعطيك بالحق كاين اللي غيدي لك الطريق بقى طويله اياك والهزيمه ما تخاف من تحت ماين قوي العزيمه خصك تكون فاهم مازال شفت راسك وجه تحارب معاهم بسنانك ودراسك ولا كنت غنصيك وصيك بالايمان والصبر ولا كنتي غاتيأس تبر راسك فوق مراحل ماشي مشكل طايح المشكل تبقى طايح عيب تبسل العيب وقت تمشي ضايع لازم يكون ايمان قوي واخا طيح عاود نوض جري لا تيأس لا تعكس زيد الصوت وغني nothing would happen it's okay لا تقول مليك لا تقول عيد كل غن كل غن وصل للي بغيت غنتحدى وغنجيب العز فين ما مشيت because I am مغربي because I am من روكي yeah 2012 ولاد الزمان قالوا مغاد بقى تاتا جوج واحد قد دوروش سير مغربي اه دا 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 دا